كاكا رجب، أنا ما كنت أريد أسألك هالسؤال، ولكن أنت حكيت عن أنه في احتفال ديني يصير في إيران وتعزفون الموسيقى ويتجمع النساء والرجال جميعا. أنا شاهدت فيديو، أنت أرسلت لي إياه، شاهدت فيديو كان هنالك افتراء تعرفوا بيبختي، افتراء بخصوص هذا اليوم. هو قال الفيديو يقول طبعا الافتراء صاير على الشيعة كمان وعلى السنة كمان، هو تيقول هيك، قال صاير على الكاكائين كمان، يمكن لأنه منغلقين شوي. فبالنسبة لهالطقس اللي تجتمعون فيه، هل يعني شو هي المناسبة؟ ويا ترى طبعا أعرف أنه افتراء، ولكن يا ترى مثل ليش يقولون أنه يطفون الأنوار وما بعرف شو، يعني كتير أكاذيب تصير. حبذا يا ريت إذا في مجال تشرح لنا عن هالطقس الديني، السبب وشو عم يصير. سبب هو بسبب الإغلاق، وأنت جاوبتني. وهذا الفيديو اللي بعثته لك فالشخص يعني يدافع عن الكاكائية، يقول هذا افتراء. صح. هو الشخص أيضا الأخ اللي عمل الفيديو صح. هو أيضا يرد على الشخص، يقول هذا الافتراءات سابقا صح. كانوا يحكوا عن الكاكائية. احنا عندنا احتفال سنوي وبعز النهار مو بالليل حتى يكون اطفاء النار او غيرها. هذا يعني اكاذيب المجتمعات المحيطه اللي تبحث عن حجج لتهجم على الكاكائيه، سواء فكرا سواء طموح على اراضي الكاكائيه، وتبحث عن حجج. كل طقس ديني يمارس المجتمع المعتنق به يعني يدخله. الشخص اذا ما مؤمن بالدين كيف يدخل؟ هذا اني مو مؤمن مسيحي، ليش ادخل طقوس مسيحيه وانا شخص مؤمن كاكائي ومارس طقوس الكاكائيه؟ ليش اروح على الجامع واختلط مع مصلين؟ هذا مو من شأني ولا من شأني افتري عليهم. لذلك الاخوه في ذاك الزمن او كتاب لاغراض سياسيه كتبوا بشكل محرف عن الكاكائيه حتى يبحثون عن حجه لصهر الكاكائيه، لان بنظرهم الكاكائيه كرد. لذلك إذا يقل الكردي من منطقة جغرافية معينة، هو إذا حصل تغيير ديموغرافي لصالح غير الكرد. إحنا في زمن البعث في العراق ما كان عندنا إشكالية دينية، كان عندنا إشكالية قومية. صح. حتى أفرادنا كانوا ينضمون أيديولوجيا إلى الأحزاب الكردية المعارضة. ما شفنا فرد يوم شخص كافي ينضم إلى حزب معارض عربي أو تركماني أو علماني آخر. كانوا ينضمون قلة قليلة إلى حزب الشيوعي وهو حزب أممي وفي فسحة، ولكن ما شفنا كاكي ينضم إلى حزب الاتحاد الإسلامي العراقي أو الكردستاني. ما شفنا فرديون ينضم واحد كاكي إلى أحزاب. لكن في زمن البعث أكو كتاب، وقبل حزب البعث في أيام حكم القوميين وفي عهد الملكي أكو شخص عباس عزاوي أردأ الشخص أو كتب عن الكاكائية وما أنصف الكاكائية هو عباس عزاوي وغيره أيضا. نعم، كتب تاريخ الكاكائية في العراق. هذا الشخص كتاباته كلش سيئة عن الكاكائية، وهو أحد المصادر الافتراءات في باختي يعني تسميته، فهو أحدهم. غيره أيضا يعني ما أحب أذكر أساميهم. وأيضا كتاب آخرين. لحد اليوم أكو كتاب يريدون من الناحية الدينية يسلمون الكاكائية أو تلحقوا حملة تشيع على الكاكائية حاليا. حملة تشيع يقام الولائيين يجون يبحثون عن بعثيين قدماء أو شخص عنده مشاكل داخل المجتمعات المحيطة وياه، ويجوا يشوقوا ينطوا امتيازات. يعني هسه في الآونة الأخيرة شفنا ناس شباب متأثرين بهذول الأشخاص البعثيين القدماء داخل المجتمع الكاكي. كان عندنا عدة أشخاص كانوا ينتمون بسبب امتيازاتهم في زمن البعث، وكانوا كان عضو في المجلس الوطني في ذاك الزمن. هسه حاليا قام يروج بين شباب الكاكي ويحكي يقول إذا أنتم تقولون إحنا مو مسلمين أكراد السنة يقتلوكم، أنتم لازم تقولون إحنا الشيعة حتى الأكراد السنة ما يقتلوكم. مو في المبرر. أولا أنت في الموصل وسط سني وسني عربي وسني كردي، أوكي،
ليش تروج للفكر الشيعي؟ اذا السني الكردي او السني العربي ما عنده مشكله وياك، باكر عقب انت بسبب الحرب الطائفيه الطاحنه الموجوده حاليا في العراق تنتمي وتتبع وتوالي الولائين الموجودين في العراق، الولائين اللي اقصد هم التابعين لولايات الفقيه في ايران يتبعونها، وانت بالموصل اذا انت بالقوه تجيب عداء لنفسك، لان العربي السني انت ما عنده مشكله وياك اذا تقول كاكا، او الكردي السني يجوز هو يعتبرك اخ من الناحيه القوميه، صح ديني يختلف عنه بس ما عنده مشكله وياك دينيا ايضا. ولكن اذا انت تقول انا الشيعي تابع الى ولايه الفقيه، اذا انت تواجه مشكله ايديولوجيه. يعني احنا هسه نواجه هذا المشكله حاليا بسبب اشخاص اللي كانوا يجي. لذلك الافتراءات مع العصور تختلف. صح. مع العصور كل عصر عنده نوعيه خاصه من الافتراءات.